اللي يميز أجواء بن رضا علوان بالنجف؟ الهدوء، احلى شيء الهدوء، انا اعشق الهدوء. شنو المشروب اللي تنطي 10 من 10؟ Special hot milk. شنو اللي يميز أجواء بن رضا علوان بالنجف؟ يتميز بطعمه الراقي واجواء الجو. لو طلبت منك توصف النجف بكلمة، شنو هالكلمة؟ مدينة الجميلة، مدينة أمير المؤمنين عليه السلام. شنو أول مكان تاخذ السياح إلى بالنجف؟ يعني اكيد مرقد الامام علي، ومن بعده واحد يسترخي برضا علوان يقعد.